هلو شباب، شلونك؟ تعال خلينا نشتري ملابس، تعال. بحرها. هذا بقدك يصير؟ تعال. لا ما يصير، ما يفيدك. هذا من الحفاظات. لا بقدك، شبيك؟ ما يصير بقدك، مو يصير بقدك. شلون كتاب غيره ما يفيد. تمشي. شنو واقف؟ شنو؟ عيد. وهي تمشي النوبة، انا سويت له وقعدت بالقاع وانا والله؟ تعال تعال، اللي يجري الحلويات. صفن. شو اخذت؟ شو اخذت؟ ما احكي. شو اخذت؟ الجاهل شلون؟ السلام عليكم شباب، طبعا سويت لكم vlog السادس لو السابع هيك، يعني يمكن السادس بمول النخيل. طبعا هسه شو يقولون؟ اكو ناس تقول ليش ما تحكي بال vlog قليل، تحكي وقصير ال vlog، يعني مو 3 دقائق 5، ما ادري قد. دا صورت بالمول دا احكي هاي عشان الناس يتباع، كلها تباع هيك يشوفون عبالهم الناس، يعني اذا واحد يصور وهاي بال vlog عبالهم واحد خبل، لا مو خبل، هذا vlog يسموه. يعني اكو مثلا ناس ما رايحه، اكو مثلا شلون يتعرفون على المكان، شغلات هيك، شلون اكو واحد ترفيه هيك يصير، بس مو مال واحد يباوع هذا المشايف اول مره يروح مول او هيك يقولون. فانا على مود هاي ضجت. هسه اكو وايد vlogger يسوون يعني فلوقات، اكثريتهم ما يسوون طبعا بغداد لو بالعراق، لو يسوون بس بمكان يعني شلون منعزل، ها يعني مثلا بامريكا يسوون، بدبي، يعني اماكن بيها جانب، يعني حتى لو الصور تاخذ راحتك بالحكي، ايش تحكي ما تحكي، حتى لو تفشر السن ما حد ما يفتهمك. على مود هاي الشغله ما حكيت هواي وال vlog شوي قصير، وانا اتمنى اصور vlog بس شلون صعب. ان شاء الله عجبكم، واني نزلت فيديو قصير، مو قصدي انزل على مود اللي صار لي هواي ما انزل فيديوهات، يعني افلام تحديات هاي، فان شاء الله بالعطله 50 مقطع هيك انزل لكم، ما بعطله الاخر السنه 4 اشهر، لان هسه كلها دراسه امتحانات وكش ماكو. وهاي على الجاي اصور فيها تفشت البطيخه مالتها، هسه بالقوم شكلها. ان شاء الله هسه اما ابدلها هواي شغلات تجيكم، ادوات تصوير احدث واقوى، يعني اجيب لكم كاميرات 4K مو مثل الساعه 1800p يمكن، ها بس هم يعني يساعد. ان شاء الله نجيب لكم سنادات ذني البروجكترات وذني السوالف كلهن على مود الافلام والفيديوهات تتحسن، وما شاء الله يعني يزيدون هواي مشاهدات على القناة، لان احنا بعدنا يعني يوميا يزيدون حوالي 5000 مشاهدة على القناة، خاصة الفيديو مال هذا مال البايسكل يزيد عليه مشاهدات. ها فلا اريد منكم وتنشرون المقاطع، يعني عم يصير تفاعل اكثر، يعني ان شاء الله بعون الله بعطلة اخر السنة نوصل 100,000، يعني تبدا المدارس، يعني بس يبدا العام الدراسي يعني 100,000. انتم نشروا ايش قد ما بيكم، نشروا جروبات، روابط، شباب هذا الفيديو الفيلم حلو، فيلم ما حلو، بكيفك انت، يعني قول هذا يعني بالتعليقات، حتى اذا فد شيء بقناتي ما حلو، فد شغله مو تجي تغلط وتسب، والله قل لي هذا مثلا طب لي على الخاص، هسه راح احط رابط الصفحات مال الفيس والانستغرام وذني السوالف. ها اي شيء ما عاجبكم بالقناه اسوي لكم اياه، مثلا نقولها حمود هاي القناه مالتك ما حلوه، حمود مثلا بيك ان شاء الله من صور هيش تقول، من صور عوفها ان شاء الله، والله اتقبل منكم وما يعني اضوج هاي، قول لي بيك سلبيات وبيك ايجابيات، ما اضوج يعني. فشنو مو تجي تغلط وتسب، وانا ترى ما اقبل، يعني اي واحد ما يقبل يغلط واحد عليه لو يسبه. فانا اريد منكم تنشروا وتحجون والله اذا فد شي بقناتي مو زين، فد شي ابدله، فد شي بحل. صدقوا ترى التعليقات كلها اقراها وبس ما ارد، انا طبيعتي ما ارد، حتى لو ايش قد ما كانت التعليقات هواية صغيرة ما ارد انا، الا اريد واحد يجي بشغلة حلوة يطب على القناة ويقول لي هاي الشغلة حلوة، هاي اريدها منك، وهاي عادي والله، وتحديات ولو خيروك. بس والله عجبكم ال vlog و like اذا عجبك المقطع، و dislike اذا هم ما عجبكم المقطع. كتبوا افكاركم، يعني شغلات فيلم جديد انت يعني مخترعه، تحديات حلوة، بس شنو تحديات كل ما مطروقه. اكو واحد نسرت اقوله جوالك على راسك، شفتوه التحدي شو يقول؟ يقول شلون مسوي جوزت. هاي القناة صار 3 سنين هيج، انا متابعهم من كانوا اقل من 100,000 متابعهم، فيقولون انت مقلدهم. باوع حبيبي، انت تكتب هسه تحدي جوالك على راسك، شوف قد راح يطلع لك مليارات الفيديوهات. يعني هذول كلهم انا مقلدهم؟ لو كلهم مقلدين زد شو زد. زد شو زد ترى يجيبون المقاطع، شلون اقول لك اياها، يجيبون المقاطع من الاجانب، يعني مو هم اكثريتها يخترعوها، لو يجيبوها مشتركين وهاي. فانت لا تحكي بكيفك، لازم تعرف الحكي لا تحكي. ان شاء الله عجبك الفيديو و like اذا عجبك المقطع ونشروا، وقلت لكم خلي يزيد التفاعل والله، يصير لكم افلام وشغلات احلى، و bye.